الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب ألا بذكر الله تطمئن القلوب. يا صباح الخير، يا صباح الفل الياسمين. كيفكم صبايا؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير يا رب. انتوا عم تشوفوا فيديو اليوم. كتير بتشكركم على التعليقات الحلوة، عن جد حسيت اخواتي وكتار كتير انه فرحانين ومبسوطين، انه كأنه اغراضهم هي اللي وصلت. عن جد بتشكركم كتير. قريت كل التعليقات عن جد، بس ما لحقت اني رد على وحدة بس حطيت للكل قلوب. يعني تعليقاتكم كتير بتجنن، هيك حسستني انه انا مو لحالي، وفي عندي عيلة كبيرة كتير خايفة علي وبتحبني. هلأ هون صبايا كتير كمان كتبتولي بالتعليقات إنه صورينا التفاصيل، يعني كل شي. كل التعليقات على فكرة هيك. فصورت لكم هون تاني يوم. هلا هداك الفيديو أول يوم، وتاني يوم هذا تالت يوم الشغل اللي اشتغلته. صرت شو أعمل؟ صرت أفتح كرتونة ما قلت لكم إني أنا حاطة تياب فيهم. صرت أفتح كرتونة وشيل التياب والقصص، هي شراشف الحافات هالقصص، شيلهم وحطهم على جنب. منشان أفصل الكهربائيات والإزاز عن بعض. هلأ الشغلة الوحيدة اللي ضايقتني إنه المطبخ تبعي مو صاير. لو المطبخ صاير كان بشيل من الكرتونة وبحط بقلب المطبخ، يعني كان كتير سهل علي. بس بما إنه المطبخ لسه ما صار، مع إنه حجر شو، أنا قبل ما يطلعوا أغراضي من تركيا من بيتي رحنا على شركة المطابخ وكتبنا العقد. منشان شو؟ مشان وقت يجوا أغراض يكون المطبخ خالص ومنضفته فهيك بفتح من الكراتين وبحطهم بقلب المطبخ. بس للأسف يعني طلع الشحن، شركة الشحن، وغراضي إجت بالبحر يعني أسرع من مساواة المطبخ، يعني هي الحقيقة. هلأ شو صرت أعمل؟ قلت ما في مشكلة، شو بدي ساوي؟ صرت أفتح الكراتين ومثلا كهربائيات مثل ما شايفين هون. عندي العجانة حاطة بقلبها شراشف، صرت قيمه والحرامات والتياب صرت قيمه نحطهم على جنب، وفضي الكرتونة وبعدين رجعها لمحلها. وين حطهم؟ عندي قفا باب البيت مثل هيك، يعني مثل مكان، مثل هيك كريدور صغير، والحمام كمان هداك ما بنستعمله. فصرت حط كل الأغراض هونيك، ووقت يجي صاحب الشركة تبع المطابخ اللي أنا كتبت العقد معه، وندمانة إني كتبت مع هاي الشركة الصراحة، لأنه كتير بطيئين كتير. بي تصوروا يعني أنا على أساس مطبخي كان لازم يصير بوقفة العيد يتركب، وهلأ عيجي العيد الكبير ولهلأ ما صار. هنن بيحكوا معنا اليوم بكرة لا بعد بكرة، وأحيانا ما بيردوا، يعني بتحكوا معهم 100 اتصال حتى يردوا مرة واحدة. فكتير سيئة الصراحة. المهم إن شاء الله هيك يصير على خير. صرت حتى التياب بغرفتي، كل شي تياب، تياب ولادي، تبعات زوجي، شتوي صيفي حرامات، كلهم بغرفتي، ومن دون ما اطويهم من دون ما افرزهم، لانه اذا بدي اطويهم وافرزهم بدي كتير اخذ وقت، وغرفة القعدة بتضل هيك مكركبة. انا بدي عن ما قلي اعمل زاوية هيك اقعد فيها ارتاح وقت بدي ريح، عرفتوا؟ الاولاد مثلا بدهم ياكلوا، فلازم اعمل زاوية ورتب زاوية، وهون عم بشتغل على هذا الشي.
فصرت حط كل التياب بغرفتي هيك شلون ما كان، بعدين بقعد برتبه مثل ما شايفين هون بالحمام. حطيت كل شيء، ازاز، صحون، كاسات، يعني انا افتح الكرتونة بس هيك افتح هيك شغلة شوف شو في بقلبها، وحطهم بالحمام. وهون ورا الباب، يعني هو الحمام وورا الباب مثل كريدور صغير مع بعض، هون حطهم. وان شاء الله بس يصير المطبخ رح بفردهم وحده وحده وبحطهم بقلب الخزاين. هاي شايفين هاي الكرتونة صبايا، هاي ما مفتوحة ابدا، مثل ما قلت لكم شي يفتحوا شي ما يفتحوا، يعني هاي الكرتونة ما مدقور فيها ابدا. وهي تبع البوشار، آلة البوشار، كنت خايفة تنكسر انه هي كتير رقيقة. الحمد لله ما كانت مكسورة ابدا ابدا. هلا هون عم قيم عندي هدول السجادات الفرو قمتن على جنب، ورديت الكرتونة مثل ما هي. هلا بحط فيها كهربائيات والقصص. هلا حتقولوا لي المكنسة تبع الروبوت انه حطيها، انه هي مو من ادوات المطبخ. بس ما في، انا بدي احطها بغرفة القعدة، وغرفة القعدة كتير معجوقة، فحطيتها هلا هيك حطيتهم على جنب لحتى بس لحتى يعني رتب على المقلي الزاوية بشيلهم. وهي صبايا شايفين، هي ما مدقور فيها ابدا، كمان هي الشواية، وكمان تبع الشمونية اللي تحت. يعني هي الكرتونة مغلفة مثل ما هي، ما حدا داير فيها. هلا بالفيديو القديم كتير اجاني تعليقات انه احنا بدنا نشحن اغراضنا، بس خبرينا شلون بدنا نشحن، مين اسم شركة الشحن كذا. صبايا انا شحنت مع شركة شحن بتركيا، ما عجبتني، لهيك ما بنصحكم فيها. بس شو صار تبع الجمارك، هو مصري يعني تبع الجمارك، يلي خلص لنا اغراضنا وهيك وتواصلنا معه، كتير حدا منيح. فأنا لو حاكين معي من قبل كنت أنا من الباب للباب، يعني من باب بتركيا لباب بمصر، من دون ما تتواصلوا مع كذا جهة. وقت تتواصلوا مع كذا جهة فهيك الأمور تكون مخبصة، بتسمعي هون بتردي بتسمعي هون. أما هيك شخص واحد، فهو هذا الشخص رح احط لكم رقمه تحت باول تعليق. بدكم تنقلوا اغراضكم احكوا معه، بيقلكم كل الوراق المطلوبه. ممكن انا هلا انسى، بس هو طبعا شغله، فكل الوراق المطلوبه بتسالوه شو ما بدكم بيجاوبكم. أهم شي لحتى تعرفوا التكلفة. لشوفوا صبايا، التكلفة عندكم إياها من 4000 دولار وأنتوا طالعين، وأنتوا بقى بتحسبوا أغراضكم هل هي مستاهلة هل هي ما مستاهلة. يعني مثلا أنا كيف قيمت أغراضي؟ 4000 دولار. طبعا أنا دفعت أكتر لأنه أغراضي كتار، ومع هيك يعني أوفر لي من إنه بيع، مثل ما قلت لكم أوفر من إنه بيع واشتري مرة تانية. يعني مثلا أنا البرادة اللي عندي الثلاجة، يعني الموديل تبعه إذا بدي اشتري منه هون، لأنه سألت كتير عن الأسعار، إذا بدي اشتري منه هون يعني بده يكلف 1500 دولار. أوكي، بس هي البراد تبعي. الغسالة تبعي 10 كيلو، في إلها ميزات، في إلها برامج كتير، في إلها ميزات إنه هي صامتة يعني ما بتطلع صوت. فأنا إذا بدي اشتري منها هون كمان 1500 دولار، يعني هي أنا شلت 3000 دولار بس براد وغسالة، يعني تصوروا. فانه انا بالنسبه لي لا، دفعي اللي دفعته بشركه الشحن لا، هي اوفر لي من انه اشتري اغراض البيت من اول وجديد. فانتوا قيموا اغراضكم، يعني هل هو مستاهل هل هو ما مستاهل، عرفتوا؟ بس من هالحد يعني بدكم تعرفوا انه 4000 دولار وطالع. فانتوا هلا كيف بدكم تعرفوا مشان ما بتنصدموا يعني؟ بتحكوا مع هذا صاحب الشركة، مو صاحب الشركة، تبع الجمارك اللي حاحط لكم رقمه بأول تعليق. واتساب، احكوا مع واتساب. اكتبوا له، هو رح يطلب منكم انه تكتبوا له كل الاغراض اللي عندكم. نصيحة مني، كل الاغراض اكتبوها، لاني انا الشيء اللي غلط خلاني ادفع اكثر بالجمارك اني انا مالي كاتبة كل الاغراض. اكتبوا كل شيء كل شيء كل شيء عنكم موجود، بدكم تحطوه بالكرتون اكتبوه، وعطوه الورقة، بعتوا له صوروا له اياها على الواتساب وبعتوا له اياها، وهو بقى بيقولكم قد ايه بيكلف اغراضكم على حسب ما مكتوب، 4000 دولار 5000 دولار، عرفتوا؟ وبيقولكم كل الوراق اللازمة وشلون الخطوات بدكم تمشوها خطوة خطوة. بأول تعليق رح احط لكم. تمام.
هاي المكواة البخارية رجعتها محل ما كانت بالخزانة، يعني وقت كنت بتركيا هون كان مكانها فرجعتها، يعني ما حطيتها مع الأغراض ورا الباب. هلا هاي الساعة اللي كنت كمان خايفة تنكسر لأنه كلياته خشب رقيق دايرة، الحمد لله ما كانت مكسورة أبدا مع إنه مفتشة، بس الحمد لله ما مكسورة وشغالة قاعدة هيك عم جربها لأني صراحة كتير بحبها، هيك بحسها كتير غريبة وفي إلها ميزات كتير حلوة إنه بالليل ما بتشتغل، يعني هي بتطلع صوت وبيطلع العصفور من قلب الباب، فهي لحالها بالليل خلص ما عاد تطلع، يعني من بعد الساعة 2 ما بتزعجنا. فكتير بحبها الصراحة، فهيك حطيتها على جنب عشان ما تنكسر. وهذا درع اليوتيوب كمان كنت شاحنته بطريق البحر، الحمد لله ما له مكسور وما في شي، مثل ما كنت لاففته تماما. هون بقى هي الخزانة اللي كنت حاطتها عند بغرفة القعدة عند طاولة السفرة، هن حاطينها بالطول، في بقلبها كتير اغراض، يعني شركة الشحن وقت شحنت لي اغراضي حاطين كل هي الاغراض ما فاكينها، هي الخزانة حاطين لي كل الكراتين الصغيرة بقلب هي الخزانة. فزوجي بده يركبها وبدي اعمل الزاوية اللي بغرفة القعدة، يعني مشان الاولاد اذا بدهم يقعدوا ياكلوا هيك، فقلت خليني بلش فيها. صرت شيل كل الكراتين وزوجي بقى بده يركب الرجلين تبعاتها، ومبلش اني رتب زاوية بغرفة القعدة. هون عم بفتح كرتونة بس عم شوف شو هدول، للمطبخ ولا لا بغرفة النوم. في الفيديو القديم كتير اجاني تعليقات انه ليش ما بتجيبي حدا يساعدك. شوفوا صبايا، انا اذا في حدا عم يفتل حوالي ما بعرف اشتغل، وخاصة بالترتيب انه يجي حدا يرتب لي شغلات انا ما هون بدي احطها، رح احس انه الشغل زاد علي اكتر. فانا هيك بشتغل على راحتي وشغلي شغلي، وقت اتعب خلص بقول ستوب، يعني ما حدا لاحقني بعصاية بوقف. هون لانه لسه نحن اخذين البيت اللي قلت لكم عليه قرايبين زوجي هن مسافرين، فلسه كنا عم نروح لهنيك يعني. كنت عم ضبضب ووقت اتعب وهي اترك كل شي وروح لهونيك، يعني ما كان في شي حدا زعجنا يعني، عرفتوا. هون كنت لافة هي تبع عصارة البردقان والليمون، يعني ما مصدقة لحتى هيك يعني اعصر فيها كاسة ليمون او بردقان، عن جد كانت كتير ظريفة. كتير سألتوني عن ممسح البخاخ يلي بمسح فيها الأرض إنه من وين. أنا اشتريتها من تركيا من موقع هيبسي بوردة، كان يمكن سعرها شي 3000، بس ما بعرف هلا قد ايه سعرها. رح احط لكم رابطها تحت إذا لقيتها، رح دور عليها حتى بموقع بركي أمازون أو هيك، بشوف يعني بحط لكم إياها. هلا هون التليفون هذا بيشتغل يعني، وهو منه ديكور ومنه بيشتغل كمان. صراحة كتير كمان غالي على قلبي لأنه سعره يعني كمان غالي، فخفت إنه ينكسر من فوق، هدول الحديدتين ينكسروا، بس الحمد لله ما في شي مكسور. حاططها بطريقة إنه التياب يعني تحميه. هون كمان هي اللمبادير، كمان مالي زمان كمان شاريته، كنت كتير كمان بحبه. فالحمد لله لا مطعوج لا مكسور ولا في أي شي. حبيت إني أعمل هاي الزاوية بغرفة القعدة بس مشان الأولاد إذا حبوا يقعدوا بمكان يلاقوا مكان نظيف ياكلوا كذا، فرتبته مثل ما لكم شايفين هيك. هذا كلياته ترتيب أولي، ما بعرف إذا مع الأيام ممكن إني بدل الأماكن، عرفتوا.
صحيح ما خبرتكم اني حطيت التريات اللي كانوا بالمطبخ حاطهم من زمان البامبو، حطيتهم غرفة القعدة لانهم هون المطبخ صغير، فالتريات كتير كبار عليه رح يكون كتير معجوع، فلهيك حطيتهم بغرفة القعدة وطلعوا كتير حلوين. هلا بغرفة القعدة كتير كبيرة، في إلها 3 يعني لازم احط 3 تريات، فما بعرف بدي لاقي شي محل اني اروح اشتري هيك قريب لهدول التريات او نفسهم، ما بعرف، اني نحطوا بالنص هيك تريا كمان بامبو. فان شاء الله بدي انزل على السوق اشتري، ما بعرف عم يقولوا العتبة كتير فيها تريات، ان شاء الله بدي اروح لهونيك بشوف. انا هون عم بفتح هيك من كل كرتونة شغلة وحدة لشوف شو في بقلبها مشان اعرف وين بدهم ينفرزوا. هي طاولة النزهات يلي بقلبها كراسي، ما بعرف هون اذا فيني استخدمها او لا، ما بعرف اذا في اماكن اكتبولي تحت بالتعليق اذا فيني هيك مثل بتركيا انه كنت روح اشرب قهوة، افرد الطاولة، اعمل هيك نزهة، اخذ معي فطور بسيط. ما بعرف هون اذا في هيك شي، اكتبولي تحت بالتعليق. هذا الجهاز اللي بيطلع بخار الصراحة يعني أكتر شي استفدت له هون هو هاد، لأنه كتير هون في غبرة مثلا عند السكك تبع الشبابيك كتير بيجمع هيك غبرة، فهذا كتير ممتاز يعني. كمان ما مصدقة لحتى افرده ونظف فيه السكك الشغلات هون الزوايا، لأنه عن جد كتير كان ظريف بتركيا. يعني أنا وقت بكون عم بشتغل بنسى آكل بنسى أشرب، لو ما زوجي جاب هدول الأكلات الجاهزين عن جد بضل المسا وما يعني بفكر بالأكل. جاب لي برك بجبنة وكبة وكمان زنجر، صاير أكلنا كلياته فطور جاهز غدا جاهز، لأنه الغاز ما متوصل لسه، المطبخ مو صاير، البراد ما عم نشغله، حتى الغسالة بقلب المطبخ، يعني كله كركبتي كلياتها بسبب المطبخ الصراحة. فهيك ادعوا لي الله ييسر لنا وصاحب الشركة يعني يحن علينا ويجي يركب لنا اياه. هلا هون شايفين هي الكرتونة فيها اغراضي واغراض قرايبين زوجي، ما قلت لكم قرايبين زوجي حطوا اغراضهم معنا، فهي اللي عملته مشان ما يصير الامور هيك مخبصة ببعضها، صرت جيب كرتونة فاضية وحط اغراضهم هيك افصلهم على جنب مشان اوصلهم اياهم، واغراضي رتبها باماكنها. هي المبخرة صبايا بتشعل ضوء ونحط لها بخور، بس شايفين مكسورة من فوق، هي متفتشة يعني مفتشينها كذا مرة، فلهيك مكسورة من فوق، مع انه انا كنت مغلفتها بطريقة كتير منيحة، بس ما في مشكلة، زوجي دقلها هيك بسمار وكانت منيحة تمام. يلا امشوا، لا تفوتوا على العشب والورد، انتبهوا. هذا الكرسي الهزاز انشحن من دون ما يتفكفك يعني مثل ما هو، والحمد لله ما صار له شي، يعني لا له مكسور ولا مجروح ولا شي.
هون الزرايع صبايا كتير صغار بدون الزرايع الاصطناعيات، يعني أنا توقعت أنا وحاططهم هيك بالكرتونة ونحط عليهم أغراض من فوق إنه يتعوجوا ويصير شكلهم ما حلو. لا الحمد لله كلّياتهم تمام. حبيت إني أحط هي السلة يعني أحط الزريعة بقلب هي السلة هيك بيطلع شكلها أحلى. هيك لحتى أحس حالي إنه يعني عم رتب زاوية زاوية، فهيك طلعت الزاوية بغرفة القعدة حلوة بعد ما رتبتها. هلا شايفين صبايا من هي الكرتونة كلها بس فاتحين هي العلبة هيك بالمشرط، يعني اللي شوفوا شو في بقلبه وبس ما مفتشين شي تاني. الحمد لله يعني أنا هلا حاليا ما شفت غير مكسور تبع الشوربة، زبدية الشوربة. ما شفت شي تاني مكسور إن شاء الله، بس لحتى رتب المطبخ هون ببين معنا شو الشغلات المكسورة شو الشغلات اللي لا. في صبايا جداد اشتركوا معي بالقناة فعم يقولوا لي إنه الأجهزة اللي عم تطلعيها من الكراتين ما بنعرف شو هي، فهي هذا الجهاز صبايا هو بيمسح البلور، يعني بتحطيه على البلور وبيمسح لحاله البلور. الحمد لله يعني كنت هيك عم فكر عم اقول وين حاطته، ما عاد اتذكر باي كرتونة حاطته. فكل ما عم بفتح كرتونة ما عم تطلع، يعني ما عم بيطلع هي الممسحة. وقت طلعت انبسطت كتير. كمان حاطة بهي الكرتونة اكسسوارات تبعاتي هي الماسكات المناكير. العطورات كمان حاططها بالكرتونة كمان يعني اجوا سليمين. صراحة كان في متعة كتير أنا وقاعدة هيك عم رتب، لأنه عم بفتح أغراضي عم بتذكر إنه هي المعلقة يلي جبتها مدري إمتى، هي اللي حبيتها، هي اللي بحبها. فكان هيك صح متعب بس يعني هيك مبسوطة الصراحة أنا وعم بفتح الأغراض. هي علبة البيض كمان مفتشينها بالمشرط، فهيك من فوق أنا فكرتها مكسورة بس من فوق محل البلاستيك الشفاف هيك عاملة شوي يعني جرح صغير بالمشرط اللي مفتشين فيه. هي اللعبة لقيت لهم إياها لأولادي بين الغراض فانبسطوا كتير أخدوها ولعبوا فيها بالغرفة. صراحة الترتيب مع وجود الأطفال كتير شي صعب، لأن انتي بترتبي مكان هن بينكتوا مكان. بس الحمد لله تحت البيت يعني في مكان هيك يلعبوا بالبسكليتات، فإمتى ما لقيت هيك مليت وضجرت منهم بقول لهم انزلوا لعبوا بالبسكليتات تحت، بشوفهم بحسن شوفهم يعني من البلكون. هذا الجهاز بتحطي له مي وبرطب هيك الجو بيطلع بخار يعني منه كمان من النص هيك بصير المي يطلع لفوق، كتير شكله غريب وفكرته غريبة الصراحة وبحبه كتير. هاي الكرتونة ما كانت مفتوحة أبدا، حاطة بقلبها جهاز تبع يلي بيسكر أكياس النايلون. وكمان
جهاز بينفخ دواليب البسكليتات حتى السيارة، وحاطة هذا الراديو. بلوتوث. عندي 4 صناديق قش من هدلوني بحط فيهم كنت الثياب الصيفية والشتوية. طبعا غرفتي مثل ما شايفين منظرها بخوف، يعني ما بعرف كيف حط أغراض وأقول كيف بدي رتبهم هدلوني. بس المهم عندي إنه غرفة القعدة تترتب. فالمهم هدول الصناديق صبايا عندي إياهم 4. مثل ما شفتوا شلون غلفتهم بتركيا. حطيت كل شغلات القش والبامبو بقلبها مشان ما يتكسروا، بعدين لفيتهم حطيت حرامات والحافات فوقهم مشان ما يتكسروا. فالمهم 2 منهم فاتحينهم ومفتشينهم، و2 ما مقربين عليهم أبدا، يعني أبدا لا فاتحينهم ولا شي. هلا هون بقى خلصت القسم التاني، شلت كل الكراتين وفرستهم. زوجي اجا بده يركب رجلين تبع غرفة القعدة يعني الكنبايات. فاللي عملته اني نظفت الارض ومسحتها مشان وقت بده يعني يقلب الكنباية ما تتوسخ. شفتوا انا اخر فترة كلياتهم ساويتهم ونظفتهم بالمكنسة اللي عندي فنضاف هن. بركب الرجلين، وهون هيك عبلش اني رتب الزاوية تبع غرفة القعدة مثل ما قلت لكم. كل شي هيك عم حطه هو يعني هلا حاليا، ما بعرف اذا بغير مع الايام. في عندي تحف كتير وقصص كتير ما حطيتها، يعني عندي هي الرفوف لسه فيها سلات قش وهيك ما عاد اعرف وينهم، لسه في شغلات لازم ينفتحوا ويتنظموا اكتر. لهون بيكون انتهى الفيديو تبع اليوم، بتمنى يكون عجبكم. اذا حبيتوا ما تنسوا تعملوا لي لايك، تشتركوا بالقناة، بحبكم كتير، سلام.